السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. اليوم غندير معكم زيت المشماش وزيت اللوز الحار. ها اللوز الحار، ها العظم د المشماش رقيق، ها انت كتشوف كي داير. دابا غادي نطحنوه وندير معكم الزيت ان شاء الله، مزيان للبشره، مزيان للشرقي والكلشي مزيان. دابا غادي نطحنوه. طحنوا في ال Moulinex ولا في هادي ولا في الرحى اللي كيديروا بها الكاطو، اي حاجة كينطحن. منين نطحنوا ان شاء الله ونكملوا نرجعوا لعندكم. بعد ما طحناه دابا غادي ندير له شوية تاع الماء. كل شوية الماء سخون شوية. طحنوا في رحى ال Moulinex ولا فاش اي حاجة طحنوا فيها، ما كان ينطحن. ديري له الماء سخون بشوية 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 حتى ينعزل الزيت على ها هو تعزل الزيت على العجينة تاع اللوز. ها هي شوف تبارك الله زيت غزال. هذه مزيانه للوجه، كتصفي الوجه وديروها والله الا كيجي غزال. هذا هو الشكل النهائي تاع الزيت اللي طحناه تاع اللوز نتاع المشماش. المشماش خرج غير واحد الجغيمه ماشي بزاف، واللوز ها هو خرج شوية، وهذه هي العجينة ديالو. وجربوه والله الا كيصفي الوجه زوين. وشاركوا في القناة وديروا اللايكات، ديروا ال abonner وشجعونا، وبالصحه والراحة. وما تنساوش اللايكات وشكرا. كنتو فين كنت.